الحديث في بحاره أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعلي، صفحة العفو قلتها 99 والمجلد 39، قال أعطيت 3 وعلي مشاركي فيها، أعطي علي 3 ولم أشاركه فيها، فقيل يا رسول الله وما ال3 التي شاركك فيها؟ قال لواء الحمد لي وعلي حامله، والكوثر لي وعلي ساقيه، والجنة والنار لي وعلي قسيمهما. وأما ال3 التي أعطي علي ولم يعطى النبي صلى الله عليه وسلم، أعطي شجاعة ولم أعطى مثلها. كمل الحديث. يكفي خلاص. ايش تريد؟ كمله أنت في وقتك. لا كمله أنت. انتهى الحديث. أعطي شجاعة. ما لك شغل. ما فيش مناقشة. لا ما أكمل. يسكت وعيد من أول. يسكت. ما قاطعته. هل أنت الذي ذكرت أحاديث صحيحة كلها؟ نعم. كلها؟ أغلب الأحاديث أغلب لا تقاطع أبدا دكتور، هذا لا دكتور، كنت لا تقاطع لا تقاطع لا تقاطع احسب الوقت دكتور. طيب دقيقة. وأما ال3 التي أعطي علي ولم أشاركه فيها فإنه أعطي شجاعة ولم أعطى مثلها، وأعطي فاطمة زوجة ولم أعطى مثلها، وأعطي الحسن والحسين ولم أعطى مثلهما. إذن الشجاعة لعلي مقدمة على شجاعة النبي صلى الله عليه وسلم، فهو الإمام حتى في زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ومثال واحد أتي لكم به على كذب الخميس والدعاءات التي يضلل بها الناس. عثمان الخميس ادعى ليلة أمس وأمامكم وأمام الجميع أن الشجاعة يتميز بها الإمام علي عن الرسول صلى الله عليه وآله، وأورد حديثا نقله من البحار الجزء 39 الصفحة 90. ولو راجعنا تلك الرواية، رواية البحار، وها هي أمامكم، هذا أتحدى أي واحد يأتيني هذه الرواية، أتحدى أي واحد، هذا هو البحار، أي واحد يأتيني بكلمة شجاعة في كل الحديث. أقرأ لكم الحديث نصا. هذا الكتاب أيضا، هذا كتاب البحار، شوف الأستاذ يقول في البحار عن الرضا عليه السلام عن آبائه عن علي عليه السلام قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إنك أعطيت 3 لم أعطها، قلت فداك أبي وأمي وما أعطيت؟ قال: أعطيت صهرا مثلي، وأعطيت مثل زوجتك، وأعطيت مثل ولديك الحسن والحسين. والحديث الآخر قال رسول الله صلى الله عليه وآله لعلي عليه السلام: يا علي إنك أعطيت 3 لم أعطى، قلت يا رسول الله ما أعطيت؟ فقال: أعطيت صهرا مثلي ولم أعطى، وأعطيت زوجتك فاطمة ولم أعطى، وأعطيت الحسن والحسين. الحديث الذي استدل به الآن أقرأه نصا وأبين لكم تدليسه وكذبه. هذه الأحاديث كلها تثبت نفس القضية. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت 3 وعلي مشاركي فيها، وأعطي علي 3 ولم أشاركه فيها. فقيل له: يا رسول الله وما هذه ال3 التي شاركك فيها علي عليه السلام؟ قال: لي لواء الحمد وعلي حامله، باعتبار علي حامل لواء الرسول في الدنيا والآخرة. والكوثر لي وعلي ساقيه، ولي الجنة والنار وعلي قسيمها. ما الدليل على أن علي قسيم الجنة والنار؟ قسيمهما عفوا. ما الدليل؟ لأن هناك في صحيح مسلم: إنه لعهد النبي الأمي إلي إنه لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق. فالذي يحب علي هذا معنى ذلك هو من أصحاب اليمين إن أدى الواجبات الأخرى، والذي يبغض علي فلو جاء بحسنات ملء السماوات والأرض لا تقبل منه لأنه منافق، يعني يبطن الكفر ويظهر الإسلام. هذا معنى التقسيم. فحب علي قسيم الجنة والنار. وأما ال3 التي يعطيها علي ولم أشاركه فيها فإنه أعطي ابن عم مثلي، وليس هاي الكذب فيها الخميس، هذا تكذيبه وتدليسه. فقال شجاعة، كذب، يفتري على رسول الله. كيف نصدق بإنسان يفتري على رسول الله؟ وهذا كتاب البحار وهذه أيضا. إنا لله وهكذا هم دائما يكذبون ويكذبون ويضللون الناس. فانتبهوا أيها الأخوة إلى هؤلاء وإلى تدليساتهم وكذبهم، انتبهوا دائما. هذا مثال، هذا غيظ من فيض.